الا كنتي ناوي تجي لمدينة اكادير هاد الصيف، هاد ثلاثة البلايص خاصك ضروري تزورهم. اول بلاصة معنا اليوم وهي تغازل، قرية الصيادين، البلاصة اللي زوينة ونقيه ويمكن لك دير فيها مجموعة ديال les activités في نهار واحد: surf، jet ski، ركوب على الخيل، وكذلك يمكن لك تمشي في الوقيته تاع الغروب لواحد ال parc اللي كاين في الفوق وتشاهد منه احسن غروب كاين في المغرب. خاصك ضروري الا مشيتي ليها تاكل المأكولات البحرية ديالها. والبلاصة الثانية اللي معنا واللي هي اغرود، بلاصة زوينة ونقيه، الشاطئ تاعها نقي بزاف، الناس تاعها الله يعمرها دار، وكتميز بالالوان ديال المنازل ديالها. بلاصة اللي كتبعد على مدينة اكادير بحوالي 45 كيلومتر. اما البلاصة الثالثة فراه هي امسوان، بلاصة اللي كتعجبني انا شخصيا، بلاصة زوينة ونقيه واللي كتبعد على مدينة اكادير بحوالي 95 كيلومتر. بلاصة زوينة يمكن لك دير فيها مجموعة ديال les activités بحال تاكل الحوت، بحال تسورفي تما والى اخره. بالنسبة لل surf يمكن لك تشد combi و plancha النهار كامل وغير ب 100 درهم. كاين تما فين تكري، وكذلك كاين ال hostel، زائد كاين ال camping اللي داير ب 50 درهم 24 ساعة. الا كيعجبك هذا المحتوى فما تنساش تخلي like و partager الفيديو مع الدراري صحابك. كان معكم انوار فيتي، تهلا.